صباح الخير، عيد مبارك سعيد. كنتمنى تكونوا كلكم بخير، تعيدوا وتعاودوا ان شاء الله بالصحة وطول العمر ان شاء الله. المهم اليوم العيد، بغيت نشارك معكم الاجواء ديال العيد كيفاش كدوز دارنا. هكا غادي ندوزو عائلة، هكا غادي يجيو عندنا عمامي وداكشي، وبغيت نشارك معكم هاد الجو كيفاش كيدوز عندنا. وصافي هادشي اللي كاين. دابا غادي انا يلا فقت غير دابا شوية، يلا غسلت وجهي وداكشي. دابا غادي نمشي نوجد بيجامتي غادي نلبس وداكشي. انا نوريكم البيجامه اللي غادي نلبس، باينة كلكم عرفتوها، واخا هي في شكل اخر ولكن المهم بحالهم في نفس انا وريت. غنلبس هاد البيجامه هادي جا نفس هادوك الاخرين، غير هادي بالكحل. وغادي نلبس معاها هذا تريكو حيت البيجامه نصكم. وغندير معاه هاد الزيف كحل ليكرا صافي. ندير تيطوهم شوية ديال الكريم، شوية ديال هكا نبانو الصفرين وصافي. هادشي اللي كاين. صافي دابا لبسنا وغاديين. دابا بابا غادي يهبط يذبح، غادي نهبطوا نذبحوا عند جارتنا، حيت عندها الجرده لتحت مجلجه. وصافي غادي نمشيو نذبحوا عندها. هادشي اللي كاين، تبقاو معنا la vidéo. حنا هابطين دابا نذبحوا بصح. هو ديالك. صافي دابا ذبحنا، دابا كنجمعوا الدنيا وداكشي. راني حادقه ولدي. شهدوا عليهم ما اللي دار الجميع. والله الا هما المجرمين. ها هو الدليل. هو الرئيس. هي قبل هذا خصو يتباع برا. حيت هذيك شناهي؟ كراطه. كرط معاك؟ لا شكرا. انا واقفة عليهم كنقول لهم شنو ندير، انا كنتسخن صافي برا. هذه المهمة ديالي، طالعه الدار هابط، طالعه الدار هابط، وكنصور اش بغاو صافي برك. شاده ليهم التليفونات. شوفوا هذا الدم من هذا درتو في درنا هنا. شوف انا وبيجامتي. عندو تقولوا ما كنعاودش. اش كديري انتي؟ اجي تعاوني، اجي تكرطي وتجفي. دابا هي الاب مثلا كيطيح عصير فوق. هذا كدور تشوف الحواله كيذبحوا وكتخلينا حنايا جالسين هنايا صافي. هادشي اللي كدير هاد الاخت حاضي الحوال ديال فندق الخروف. راسكنا تما صارت. دابا طلعنا للدار، طلعت للدار ذبحنا وسالينا ودرت عند الجيران نشوفوا الحواله ديالهم تا هما كيذبحوا وصافي. دابا غادي نبداو داكشي ديال الدار، التعميره ديال الدار، نشعلوا الفاخر وداكشي ونوجدوا شنو غادي نديرو وصافي. هادشي اللي كاين. قلنا غادي نديرو اللحم وداكشي، قلنا نديرو شي شلاضه هكا للصحة وداكشي شوية الخضر نعاونو بها صافي. دابا غادي نقطع الخبز. دابا شنو غادي نديرو؟ دابا غادي نصيبو الشلاضه اللي انا غادي نصيبها. دابا هنايا رز، خص غنمشيو نغسلوه. خيزو غادي نستعملو، ماما غادي تنقل ليا. انا عندي راه الشي الاخر برك صافي. هنايا نقيت الخص غادي نغسلو بالملحه والخل، غندير عليهم الماء والملحه والخل. خواتاتي مشاو كيوجدو الشي الاخر الشوا وداكشي، وانا جيت نعاون ماما في الشربات. صافي جبنا قرعه ديال الخل باش نحلو. كنبغيش نحيدها كاملة حيت كيبقى يدخلوا لا كنبغيش ندير. المهم صافي انا خديت هادي كسرونه ودرت فيها شوية الماء وحطيت سميتو الخص. دابا غادي نكب عليهم الخل ونحكم ماشي تاع كان فيهم شي حاجة هكا داخل تحيد. قبيلة ذبحنا، كنا ذبحنا في الجرده لتحت كما قلت لكم، الجرده ديال جارتنا وصاحبتي وهبطنا عندهم صافي وذبحنا. صافي عليكم. مزيان كيف الخل. دابا غادي نغسلو. وكنت كندور ها هادي نمشي نشوفو هادي كتذبح، هادي صاحبتي الاخرى باغا كتذبح، حتى نطلعو نشوفو لا حول. انا صافي كيما صافي. دابا انا غسلت الخص، غسلته مزيان. دابا غادي نقطعو طريفات صغار وماما حكات ليا خيزو ها هو. صافي دابا بدا غير داكشي ديال الطون والذرة وداكشي صافي. فين هي الماء؟ وهنا قدامي كاين ال dessert اللي ليحه. خواتاتي راهم مدهين مكلفين بالشي الاخر، انا شعلت ليهم الفاخر. هذا واحد الاجواء شحال زوينة كاينه لتحت، داكشي في السطوحه وداكشي الدنيا عامرة. حنا ما ذبحناش في السطح وخا هكاك طلعت انا صاحبتي باش نشوفوا شنو كاين تما. الناس كيذبحوا هكا شي كيشوط، الدراري جامعين داكشي ديال شواط الراس. ماما ما شوطناش الراس داك حتى عنده شوفوا غنحطوا الشلاضه هنا. شوية الطبيصلات شريناهم زوينين، خدينا منهم جوج كنحطوا فيهم هكا شلاضات زوينين صراحة نفعونا. صافي هادشي اللي كاين. شوفوا انا تقولوا انا ما كندير والو غير جالس. صافي غادي نستعملوهم دابا بجوج حيت معيدين معنا حتى عمامي، ما كايناش غير راسنا، داكشي علاش غادي نستعمل هادي وهادي. ها دابا غادي نبدا نحط نخلط داكشي. عندي الروز، ها هو الروز عندي هنايا مسلوق غنقسمو عليه. صافي انا دابا حطيت الروز هنا وحطيته هنا. ماما كتقطع البصله حدايا. دابا كنا نخليو الخس هو الاخر. لا لا، الخس هو الاخر حتى نحط باش هذاك الشيء يتخلط. باقي خبز كبير. مايونيز داك الشيء. خص قليل. ايوا وقيلا غنزيد خس. انا نزيدو. هذا ديري خيزو. دابا اول حاجة نديرو خيزو. نبقى نحط هنا ونحط هنا. صافي حركت هنايا خيزو. دابا ندير الطون. قالت عرفتي فاش قالت لي في دانون فينا هو جبناه. ندير الطون. عرفتي الخبز ما كنتش انا عارفه. قالت لي ماما علاش هذا ما درتيه؟ الله اللي تضيع شي حاجة ما تضيع عندنا. انا شفت هذا الروز نديرو ياك. ما حيت شحال عمرات قلت صافي خلي صافي ياك. بصح دابا غادي ندير الطون. اوه عيني كتحرقني. دابا غادي ندير الذرة. حيدت منها الماء، هي باقا فيه شوية. صافي شو هذا واحد المايونيز منزلي تاخذ مسوس. انا كندير جبانيه هنا. بحال هكذا. وغادي ديروا شوية ديال الثومه، بزاف ديال الثومه. ثومه بودر ياكو. غديروا شوية ديال الخل، واخر حاجة هي الملح. بدات فيا الملح. انا رجعت لقيتهم دايينها وشوية الملح. انا عندي درت بزاف شوية حيت انا اصلا ما دايراش في الروز الملح حتى الاخر. الحداك شو؟ مايونيز؟ اييه. ها؟ اه صنع منزلي. انا اللي صايبت لكم هاد الشلاضه. واش حكيتيها؟ حكاكه حكاكه. واخا حكاتو ليا ماما. لا شوية السوس هذا ياك؟ السوس ضروري طبيعي. اييه غير شوية. لا عارفها غير شوية. لا لا كاين. مالي هادي ياك؟ هي هادي. صافي طبعا نحطيها. شحال خديتيها قرعة مايونيز؟ ها؟ مايونيز شحال خديتيها قرعة؟ قرعة. لا انا صايبته بلا مسوس. هذاك زعما؟ اه. مع مايونيز. ولا هذا مايونيز صنع صنعته انا. مايونيز من اختراعي. عطاني. اه. لا انا كدير فيه الثومه وداكشي. كيولي مايونيز. حسيت مجربينه ودا زوين. تصوري؟ اه. حدا كنتصور. نشوفو في القناة ديالي. اييه. زوين. شكون كبير. جيتو ذبحتو لي، ذبح ليكم غالي. ها؟ ذبح ليكم غالي لهي. شنو؟ غالي ولي ذبحو لي. غالي غالي كاع تخشى في الماء. كيدير هكا دابا كيشوفهم كيديرو ديك بحال هادي. هاكا داك بانيو ولا داك ولا السوبيرا كيهزو بها الماء. كيدخلها ما كيهزش هكا، كيحطها هكا. كيحطها بغاها تعبر، كيدير بشي خو كيبقى والو. الشرا المهم معاونكم زعما. لا هزيتي الماء بحال هكذا ويخشي فيه يديه ويبقى يلعب. دير الماء كل سنة بغا يبدل لي حوايج بدا يبكي. يلا باش يبدلو لي حوايج. هو بغا يلعب صافي. البيلي على برا، السليب لداخل والشورت كلشي صافي. الدرا هادي. ها؟ الدرا. هذا فرنك. والله ما عرفت حيت 160 ولا 120. هي زادو فيها. الله يلا. ممكن ناخدو كلشي من بيم، ما عرفتش حتى الثمن، ما تعرف. الروز مسلوق. اييه. صافي كتجي بنين، والله كتجي بنين. انت تذوق وتقول لي. كويس. هذا عالي شفريه. باش نطلعو خصنا نديرو كرسي. نو كرسي خصني نشد بيك. فما تبغي تجبد ماما شي حاجة تعيط عليا. لا خصني نشد بيها. وي صافي حطو شي حاجة. شوف دوك زينة غادي. حتى ياخذوا الباك عاد انا ناخذ النتيجة. تيسبقوا الباك. تيسبقوا الباك باش يبكيو. دابا حيت عندهم استدراك داكشي كيبغيو يضربوا. خرجوا لي النتائج دابا السيمانة الجاية ونعاود عاوتاني الاستدراكيه. داكشي علاش اما هما غياخذوا النتيجة نهار 26. نهار 26. 26 تاخذوا النتائج؟ لا ماشي انا، الباك. انا من وراه. انا يكون ديك 30 بحال هكا في الاخر ديال الشهر. الله يوفقك. امين. ويوفق ساره تنجح لينا. شنو العام ديالها؟ الرابع. الخامس. العام الخامس. ضربنا الخامس. الخامس والسادس و شوفوا ضربنا الخامس صافي. ان شاء الله تعزم على الله بعيدة. بلاتي هذه حتى هي طاحت. طريبات الحفل. هذه وهذه. طيحت الكاسرونه غتنجحي صافي. الله يوفقكم. امين. وانتي تسناي صارتي باغا تذوقي، انتي تسناي. باغا ناخذ واحد الحبة. صافي درت كلشي دابا، عاود زدت الخل وزدت الملح. من دابا كان اللي كان كيدوي معايا عمي مسكين، كان كيدعي معايا النجاح، داكشي كيسولني على النتائج، الله يخليه ليا. وصافي هادشي اللي كاين. صافي دابا انا وجدت السلطة ديالي، جات كتبان على حتى المذاق غيكون. شوف السلطة كيفاش جات، ها هي الاخرى. دابا غنمشيو نشوفوا الاخرين فين وصلوا، يلا نمشيو. فين وصلتوا؟ انا راه ساليت مهمتي. سيري صوري راسك هادشي. كنت ساليت. ويدي قلت لهم ساليت، قال لك لا تنجلسوا كاملين. شوفوا خرجت قدام الباب دابا، كنشعلو في الفخ راكوس. هذه المهمة ديالي في العيد. صافي خدمت؟ واحد شوية هذاك التريبي داخل. نحطو فوقو. حطي عاد شوية، حطي فوق. راه كبيرة. لا الكبيرة حطها فوق. يلا كيشعل لا. غادي نشوفو، غادي نصايب انا وياك الشلاضة. شتي طيبتي لي صافي ندخل. احنا شعلت. لا باش نشوف العدد. واحد جوج جوج. شنو اللي كتلوى هذا؟ راه الاولى. الحداقه الحداقه خوله. قولي كتفاعل. شوفوا هاد الخشبة اللي شريناها ب5 دراهم. في الاول شنام كيشريوها الناس هازينها، ما عرفنا علاش كتصلح هاد الخشبة. ملي مشينا سولنا قال لك تقطعوا فيها الكبده وداكشي. صافي وين تاخذها ماما؟ خلات ما يدار. ولكن الصراحة نفعاتنا واخا ب5 دراهم. شوفوا فين باغا تزيدي مازال؟ خارجه قدام الباب كندير لهم قطبان كنشفي لهم. صافي مع البرد الحرارة الصعب. نشوفو غير يعني باقا شوية. هو الدخان. مش باقي. شوف انا حاضيه من هنايا. اختي مشات تشوف داكشي، انا جالسة حنا. لا ما قلبتوش دابا. لا نحاول ننسى. المهمة. الثالثة هذه على التوالي، الرابعة. هي كندير فيها الشحمه. لا الكبده. ندير وحده وحده، وحده من هنا وحده من هنا. بوف الجزائري. صحراء قالت ملي كتسالي اللحم كيديروا التمر، قالت كيجي زوين التمر، كيديروا التمر والشحمه التمر وكيشويوها. كيجي زوين. وحده في التليفون. الشحمه راه التمر. دابا فيها جربيها. انا ماما انا مريم وخالتي باغي. صافي هانتوما هادشي طاو الشبطه. هنايا هذا la dinde وهنايا اللحم. صافي كما كتشوفوا ها هو طاب. هنا عندنا la dinde وهنايا بولفاف، هنايا بطبوط. هذا المساند الرسمي ديال الشوا بصله مع الربيع. هذه الشلاضه اللي صيبت. هنا عندنا مناضه، راه حنا مقاطعون، جبنا ايس وداك المناضه ما عرفناها منين جبناها، يعني ماركة ما عرفناهاش، ولكن زوينة وبنينه. صافي هادشي اللي كاين. دابا غادي نجلسو ناكلو حيت بصح فينا الجوع. غناخد شربك واحدة. الدريات حيدوا هذاك دابا ضربوا عينيكم. قال لك انا كيحيدوا، انا كيديروا ليا الحلمة في الخبيز باش كتقول لي امتى نعيد معاك. هادو نتوما حيدوا دابا ضربوا عينيك اخاوله. صافي دابا غادي نجلسو ناكلو حيت فيا الجوع وجاني الصهد حيت هذاك التريكو اللي كنت لابسه لتحت. المهم هادشي اللي كاين. عرفتي شنو جبت طرفه من عندك في كومون. علاش باغي جاي انا خسرت ليه انا كان واحد ما غاديش نقلب عليه ولا جا شي واحد من عائلتك اي هادشي هذا يمكن اللي خدت فيه شو لا عارف راسو هذا اللي غادي بحال باش ما يجي السيد ماشي غادي يقول الاول ما كاينش. وناري خدت واحد يشحال مكان صفي الكلب كتركبوا الصغيرة. كندا. والله الا اذا لم يحدث ذلك عندك مقدم. قال لي لا ما مثال مع سيناوا. للوصول الى الاهداف وبالوتالي في ثلاثة مع الذين خرجوا. تفضل. دابا غادي نحطو العشاء. اختي طيبات لينا تقلي كاش ما شاركتش معاكم. ما يهبطش في هذيك ديال درب سلطان، اهبط لقدام انا غنجبد لك. دابا جا وقت الدلاح، نبردو شوية مع هاد الصهد هذا، ولكن واحد الصهد ما فهمت. المهم.